السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم على بنتافلو، دواء شرب بيحتوي على المادة الفعالة الأسيتامينوفين والديكستروميثورفان هيدروبروميد والدوكسيلامين ساكسينات. وكما هو موضح في النشرة الدوائية، بيستعمل في حالات البرد والكحة الجافة وعلاج أعراض البرد والصداع والحرارة والكحة والرشح، ويخفف بشكل مؤقت أعراض التهاب الحلق والأوجاع الخفيفة والصداع والسعال وسيلان الأنف والعطس. لا يستخدم في حالات الكحة المصحوبة ببلغم، يستخدم فقط في حالات الكحة الجافة. الجرعة ومدة الاستخدام والعمر المسموح باستخدامه مذكورة في النشرة الدوائية. لو بتاخد أدوية تانية أخبر بها طبيبك، علشان لو في أدوية غير مناسب تناولهم معا. لازم تقرأ النشرة الدوائية وتطلع عليها وتستشير طبيبك قبل الاستخدام، علشان تعرف أكتر عن معلومات وتحذيرات وموانع الاستخدام، وعلشان تعرف هل العلاج مناسب ليك ولا لأ. ولو عندك أي أمراض أخرى استشير طبيبك قبل الاستخدام. العلبة بسعر من 21 جنيه ل34 جنيه على حسب الصيدلية. أتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، تدعموني بلايك على الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.